هذا التحديث الجديد مال بيس والله خوش مطين فتحات، يعني انا لو ادري كان صدق بايع. والله هاي بحظكم. خلينا نفتح 10. زين ليش ما يصير نفتح 10 سوا؟ هو واحد خايس، لاعب زبالة والله. يعني هذا اللاعب شبه زبالة، مو زبالة، شبه زبالة. نسبة الزبالة 200% بالدوري الإيطالي. بس كافي عاد، بس سوى حركات وهاي السوالف زبالة. المشكلة ما يصير، لازم شنو؟ لازم يعني ما يصير افتحهن كلهن. يلا عاد هسه يعني ماذا دخلونا نفتح 10 10. فالفيردي، مو فالفيردي دولي، عندي 60 نسخة من عندك، لين ما احتاجك تطلع لي والله العظيم. هذا العطل اللاخ.